مرحبا بكم. ترسلوا هذه الرسالة براكتس كيس نمبر 18 لتجسيد مونتاج. واليوم باش نشوفوا كيفاش نعملوا فيزيون تاع دي سيلول. دونك عندنا لي زوبجيكتيف على اليمين كالعادة، ليزرسيس نتاعنا على اليسار. دونك قلنا باش نعملوا فيزيون تاع دي سيلول، باش نستعملوا فونكسيون جديدة اسمها تكست جوين. هذه فونكسيون زادت في اكسل 2019 وفي مايكروسوفت اوفيس 365. الفونكسيون هذه تخليك تستعمل ديليميتور مرة برك، على عكس الكونكاتينيت. كنت تفكروا الكونكاتينيت تعمل زادا الفيزيون تاع دي سيلول، اما كل ما تحب تعمل ان ديليميتور ما بين كل فالور وفالور لازم تحطها تعودها كل مرة. دونك تكست جوين هذه تعمل فيزيون. قلنا باش نشوفوا كيفاش نستعملوا الراتورسي كنترول بلس دي باش نعديو الفونكسيون لبليزيور سيلول من غير ما نقعدوا نعاودوا فيها كل مرة. و تكست جوين هي سيت اون فونكسيون بلو كومباكت من كونكاتينيت، على خاطرها تخلينا ندخلوا اقل دي زارغومون. عندنا سنتاكس هوني en anglais ou en français. text join فيها 3 arguments. donc le délimiteur ومن بعد الكومبورتمون تاع الفونكسيون كان عندك دي سيلول فيد هوني ignore empty ولا ignorer vide. هوني سي كوم سي الفونكسيون تقول لك شنو نعمل كان فما دي سيلول فيد، اسكو جينيور لي سيلول فيد ولا. دونك هوني كان تحبوا الفونكسيون الينيور لي سيلول فيد دونك تقول له ترو هوني، كان لا تحط فولس فري والا فو في الفرنسي. ومن بعد الارغيومون الثالث واللي هو بليزيور ارغيومون. دونك باش نقدروا نحطوا لي سيلول بالوحده اللي نحب نعملوا لهم لي فيزيون حتى لين نوصلوا للفالور اللي نحبوا عليها في الاخر. جواندر تكست بالفرنسي، سيباراتور، ميم اوردر نتاع argument, ignorer les cellules vides ومن بعد les valeurs اللي نحبوا نعملوا لهم الفيزيون. تشوفوا في ساعه ليكزرسيس نتاعنا. ليكزرسيس فيه ان تابلو فيه 4 كولون، ادريس، سيتي، ستيت والكود زيب. ونحب هوني ندخل الادريس كامله وما بين كل فالور ما بيناتها فيرجول باستعمال التكست جوين. دونك نبدا مع بعضنا نحي لي زانديكاتور. دونك اول حاجه قلنا كي نحبوا نعملوا اون فونكسيون نجيو للسيلول اللي نحبوا فيها الفونكسيون ونعملوا ايجال. وهوني باش نبدا نكتب التكست نتاع الفونكسيون. دونك نعرف انا اللي تكست جوين مش نستعملها. دونك باش نبدا نكتب تكست يرسل عنده دو فونكسيون يبداو تي او، نزيد نقدم اكس تي. وهوني كان نكتب جي تقعد لي كان تكست جوين ومن غير ما نقعد نكمل فيها الكل. دونك نجم ننزل على التاب وهوني اكسل يبدا يعطيني البوسيبيليتي باش ندخل لي زارغومون تاعي. قلنا هوني ديليميتور اول ارغومون في الفونكسيون تاعنا. وهوني نحب نعمل ان ديليميتور ما بين كل فالور، واللي قلنا الديليميتور هذا هو الفيرجول. دونك قلنا كي يبدا عندنا تكست باش ندخلوه في فونكسيون لازم نحطوه اونتر دي ليومي. دونك اول حاجه نعملها نحل ونسكر لي ليومي وما بيناتهم باش نحط التكست نتاعي اللي هو الفيرجول. هذايا الارغيومون الاول. باش نتعدى الارغيومون الثاني نحط الكورسور هوني ونعمل فيرجول باش نشوفوا الكاركتير غرا نتاع الفونكسيون باش لازم يمشي للانيور امتي. دونك ننزل على الفيرجول وتعدى الانيور امتي. دونك اسكو عندي دي سيلول فارغين هوني ولا، وشنو هو الكومبورتمون اللي نحب الفونكسيون تعملو كي تلقى دي سيلول فارغين هوني. تسوا نحط ترو ولا فولس كيف على خاطر ما عنديش دي سيلول فيد. دونك هوني باش نحط ترو. دونك كان نلقى دي سيلول فارغين ما نحبوش ياخذوهم اون كونسيديراسيون. مي حتى كي نحط فولس كيف ما الكومبورتمون هو بيدو نتاع الفونكسيون على خاطر ما عنديش دي سيلول فارغين في الاكزرسيس نتاعي. دونك هوني باش نحط ترو، باش نكتب ترو ومن بعد نعمل فيرجول باش نتعدى للارغيومون الثالث. الارغيومون الثالث هما لي سيلول ولي فالور اللي نحب نعمل لهم فيزيون. دونك قلنا نحبوا نجيبوا الادريس والسيتي والستيت والزيب كود زيب في سيلول واحده. دونك اول حاجه مش سيليكسيونيها هي السيلول اللي فيها الادريس. دونك اول سيلول هي سي 7 كولون سي ليني 7. دونك هوني باش نسيليكسيوني سي 7 وباش نعمل فيرجول ومن بعد نسيليكسيوني سيتي
في الدي 7 ونعمل فيرجول. سيليكسيوني ستيت في الاي 7 وفيرجول، ومن بعد الاف 7 فيها التروزيب. هوني كملنا الارجيومون الثالث اللي هو كان ناخذ اون كونسيديراسيون اللي كل ارجيومون سيباري بار دي فيرجول. نجم نقولوا بلاتر ارجيومون مي هو يريبريزونت ان سول ارجيومون اللي هو الفالور اللي تحب تعمل فيزيون. دونك وهوني نجم نسكر البارونتيز نتاعي. نعاودو نشوفوا لي زارغيومون بشويه. دونك تكست جوين نحلو بارونتيز. الارجيومون الاول هو الديليميتور. هوني ديليميتور نتاعي حطيناه سي ان تكست حطيناه ما بين دي ليومي وحبيناه فيرجول. دونك هذاك علاش كتبنا فيرجول ما بين دي ليومي. ومن بعد عملنا الفيرجول باش تعدينا للارجيومون الثاني اللي هو الكومبورتمون نتاع الفونكسيون. كان عندي دي سيلول فيد. هوني فيلو ما عنديش دونك كيما نحط ترو ولا فولس كيف. دونك هوني حطيت ترو حتى كان عندي دي سيلول فيد نحبوا ما ياخوهمش اون كونسيديراسيون. ومن بعد تعدينا حطينا لي سيلول الريفيرونس تاع لي سيلول اللي نحبوا نعملوا لهم الفيزيون من السي 7 حتى الاف 7. ليني هي بيدها ليني 7 مي لي كولون يتبدلوا كل مره على خاطر كل ما نتحرك الريفيرونس تاع لي كولون يتبدلوا. وهذه دونك الفونكسيون تاعي تيست جوين. هوني توا باش ننزل على اونتري وباش نشوفوا الفالور نتاعي اللي هي الفيزيون تاع الادريس والسيتي ولا ستيت ولا كودزيب. توا نحب نستعمل ان راكورسي باش نعدي السيلول الفونكسيون اللي دخلتها في السيلول الاولى للسيلول الكل. هوني باش نسيليكسيوني لي دوني لي الكولون كلها وناخذ اون كونسيديراسيون الكولون اللي دخلت فيها الفونكسيون على خاطر كنترول دي تعدي لي شنو هو موجود في الكولون اللي الاولى. دونك هوني باش نسيليكسيونيها الكل ومن بعد باش ننزل على كنترول بلس دي ونشوفوا اللي الفونكسيون تعدات لي لي سيلول اللي تحت السيلول الاولى الكل. دونك كلهم كامله كملت ولي فالور نتاعي دخلوا وخذاو اون كونسيديراسيون لي سيباراتور اللي حطيتهم دونك الفيرجول. وكان نجيو الكل كولون راهو ما عداش كان الفالور معناتها عدى راهو الفونكسيون. كان نشوفوا هوني سيليكسيوني تلقاو التكست جوين عداها الكل سيلول كيف نهبط لهوني عدى التكست جوين. دونك الكنترول دي تعدي لي شنو هو الفونكسيون اللي موجوده في السيلول اللي سيليكسيونيتها الاولى. كيف نجم ننزل على اف 2 باش نشوف شنو لي زارغيومون ويعطيني السيليكسيون تاع لي زارغيومون اللي موجودين. كان نحب نثبت بشويه مانيوالمون باش نبدا سور اللي لي زارغيومون تاعي صحاح. دونك هذه هي التكست جوين. دونك عملنا الفيزيون تاع لي سيلول استعملنا تكست جوين. قلنا اللي هي تاخو ان سول ديليميتور من الاول. ديليميتور تحطوه اللي تحبوا معناتها سوا بوين فيرجول سوا فيرجول سوا حتى سباس معناتها تعمل دو ليمي وتكتب سباس ويتزاد الديليميتور. استعملنا كنترول بلس دي باش عدينا الفونكسيون تاعنا لي سيلول الكل. وقلنا اللي هي سي اون تكست جوين هي سي اون فونكسيون بلو كومباكت من الكونكاتينيت على خاطر كان استعملنا الكونكاتينيت. هوني رانا عملنا هكا رانا كتبنا الكونكاتينيت وحلينا البارونتيز واخترنا السيلول الاولى سي 7. ومن بعد كان حبينا نعملوا ان ديليميتور نعملوا فيرجول نحلوا لي ليومي نكتبوا فيرجول ونسكروا لي ليومي ونعملوا فيرجول. هذا الديليميتور نتاعي. من بعد اش نعمل مش نمشي نعمل دي 7 وباش نعاود نعمل ديليميتور نتاعي مره اخرى. كل مره نقعد نعاود ومن بعد سي 7 ومن بعد فيرجول ومن بعد نعاود نعمل الديليميتور. دونك هذاك علاش تكست جوين سي بلو افيكاس بلو كومباكت من الكونكاتينيت على خاطر تخليني نحدد الديليميتور مره برك ومن بعد نحط
لي فالور نتاع ولا لي ريفيرونس نتاع لي سيلول نحب عليهم وما نقعدش نعاود فيهم بالوحده. دونك تكست جوين بالانجلي وجوين تكست بالفرنسي. لوردر نتاع لي زارغومون هو بيدو بالفرنسي. كالعاده الفيشي هذا تلقاوه في الديسكريبسيون معاه ليزيرسيس. دونك تحبوا تترينيو معنا ان شاء الله تكون عاونتكم هذه في حياتكم وفي خدمتكم. وتابعونا على ديرسلو وميرسي.